السلام عليكم ورحمة الله. سؤالنا اليوم يقول: من خلق الله؟ يبدو هذا السؤال مخيفا للوهلة الأولى، كما يبدو قويا بالنسبة للملحد الذي يقول عادة: إذا قلتم إن لكل شيء سبب، فما سبب الله؟ ولماذا يجب أن يكون للكون سبب ولا يجب أن يكون لله سبب؟ وإذا قلتم إن الله موجود بلا سبب، فلماذا لا تقولوا نفس الشيء عن الكون؟ فنقول هنا إننا لا نقول إن لكل شيء سبب، بل نقول لكل ممكن سبب، والعالم ممكن إذا له سبب. وأما الله سبحانه فهو واجب، وعليه فيخرج عن هذه القاعدة. ونحن إنما عرفنا وجوده من ملاحظة العالم. ثم إن هناك فرقا بين الله والعالم، من حيث أن العالم ممكن، وسبب العالم لا يجوز عقلا أن يكون ممكنا. وسيأتيك بيان هذه النقطة بعد قليل. وإذا عرفت الفرق هنا، عرفت لماذا نقول إن الكون لا بد له من سبب، وهذا لا يصح في حق الخالق سبحانه. أيضا لما مر معنا في الحلقة السابقة برهان وجود الخالق، فإننا سننطلق من هذه النقطة في جوابنا عن هذا السؤال. أقصد إنه لما ثبت معنا أن الكون ممكن، والممكن لا يوجد دون سبب، فإن للكون سبب، ومن هنا سنبدأ بحثنا. فسأفترض أنها منتهية، أو أنك على الأقل قد اطلعت على الحلقة السابقة، لأن بناءنا هنا منطقي خطوة خطوة. ثم نقول إن هذا السبب إما أن يكون ممكنا أو واجبا أو مستحيلا. فإن كان ممكنا فهو مثل الكون، أقصد يصبح محتاجا لسبب آخر هو أيضا، وذاك الآخر إما ممكن أو واجب أو مستحيل. وهنا فإن هذه السلسلة ستمتد إلى ما لا نهاية في الماضي. طبعا أنت تعلم لماذا استبعدنا احتمال مستحيل. ثم إن هذا لو كان فعلا هو الحال، فإن الكون الأخير هذا الذي نحن جزء منه لن يأتي حتى تنتهي السلسلة وتبلغ إلى هذا الأخير الذي أوجد العالم. وقد سبق أن قلنا إن هذا مستحيل، لأنه يعني انتهاء الما لا نهاية، وانتهاء الذي لا ينتهي مستحيل. إذا لن يوجد هذا الكون أصلا، ولن نكون موجودين. ولكن الكون موجود ونحن موجودون، إذن هذا الاحتمال مستحيل، وعليه يستحيل وجود سلسلة لا نهائية من الأسباب في الماضي. تخيل الأمر مثل حجر يتحرك بسرعة ثابتة، وانطلق من نقطة ما تبعد عنا مليار كيلومتر مثلا. فإن هذا الحجر ما دام يتحرك باتجاهنا، فإنه سيصل إلينا مهما طال الزمن. ولكن لو تخيلنا أن الحجر يبعد عنا مسافة لا نهائية، فهل سيصل إلينا أصلا؟ مهما كانت سرعته فإنه لن يصل أبدا، لأنه يبعد عنا مسافة لا تنتهي أبدا. وعليه فإذا وصل إلينا هذا الحجر، فإننا نستنتج أنه بدأ حركته من مسافة ذات نهاية بالضرورة العقلية. وما دام احتمال وجود سلسلة أسباب لا تنتهي في الماضي مستحيل، لأنه لو كان هكذا الحال فلن نوجد ولكننا موجودون، إذن ليس الحال هكذا. وعليه فيجب أن يكون هناك سبب أول هو الذي بدأ هذا العالم. فإن عاد عقلك يسأل: وما هو سببه؟ فسنرجع إلى التسلسل اللانهائي في الماضي، وهو مستحيل كما شرحناه لك قبل قليل. وارجع إن أردت المزيد إلى الحلقة الثانية من هذه السلسلة، حيث تكلمنا هناك عن التسلسل ولماذا هو مستحيل. وهذا هو خلاصة قولنا، أي لا بد من وجود شيء أول، وهذا من معاني اسم الله سبحانه الأول، لأنه الأول الذي لا شيء قبله ولا شيء سببه، بل هو سبب كل شيء. وهناك أمثلة كثيرة إذا تأملناها
فلعلها تقرب المسألة بشكل أقرب إن شاء الله. لو تخيلنا وجود 3 صناديق مترتبة فوق بعضها وسألنا الصندوق الثالث مرتكز على ماذا؟ فنقول بطبيعة الحال مرتكز على الثاني، والثاني مرتكز على الأول، والأول مرتكز على سطح الأرض. ثم لو سألنا والأرض مرتكزة على ماذا؟ فإن الجواب على لا شيء، لأنها الشيء الأول هنا الذي ارتكزت عليه الصناديق، وبالتالي فهي الشيء الأول ولا شيء قبلها في هذه السلسلة البسيطة، من حيث أن كل واحد منها مرتكز على الآخر. ولو تخيلنا أيضا وجود سباق شارك فيه مجموعة من المتسابقين، وقمنا بإعطاء جوائز للمتسابقين 3 الأوائل، وسألنا من قبل صاحب المركز الثالث؟ فسنقول قبله صاحب المركز الثاني، وقبل صاحب المركز الثاني صاحب المركز الأول، وقبل صاحب المركز الأول لا أحد. إذن هذا مثال على وجود شيء أول لا شيء قبله في هذه السلسلة البسيطة من المتسابقين من حيث الفائز منهم. وتذكر أننا إذا قلنا بداية فإنه لا يجوز أن نقول ما كان قبلها، لأنك إذا افترضت أن هناك بداية فكيف تكون بداية وأنت تفترض وجود شيء قبلها تسأل عنه بنفس الوقت؟ إن هذه مغالطة، لأنه لو كان هناك شيء قبل البداية لما كانت بداية أصلا، فعلى أي أساس قلت عنها بداية؟ وتخيل الأمر مثل سباق له خط بداية، وسألنا ماذا قبل بداية السباق؟ فالجواب لا شيء بالتأكيد. وهنا لو قيل بل يوجد شيء قبل بداية السباق، لأن هناك قطعة أرض ممتدة قبل خط البداية، قلنا نعم، ولكن هذه لا علاقة لها بسؤالنا، لأن سؤالنا ليس عن الأرض بل عن السباق. أقصد ماذا قبل بداية السباق؟ فإن كنا نتكلم عن السباق فقط فلا شيء قبل بدايته، لأننا حددنا كلامنا في السباق وقلنا إن هذه بداية السباق، وسؤالنا كان ماذا قبل بداية السباق. وإذا تكلمنا عن العالم نفسه فإن له سببا كما مر معك سابقا. ثم إذا نظرنا لذلك السبب وقلنا لا بد أنه البداية، فإنه من المغالطة أن نسأل ما سببه أو ماذا كان قبله، لأنه في هذه الحالة ليس البداية أصلا، بل أصبح جزءا من سلسلة أطول، وهكذا نعود نقع في الفرضية المستحيلة. إذن لا بد من شيء أول لا شيء قبله، وهذا هو معنى قولنا إنه أول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.